بونجور. ما نعمل اليوم شوية ريفيزيون عن البوليغون كيفيتير بوليغون لي تيب دي بوليغون وشوي ما ناخد عن التيب تاع الكوادريلاتور. حنبلش أول شي بالديفينيسيون تاعية البوليغون. هول موجودين بالليفر تي بي 4 باج 188 189 180 190. عم بيقلي tout figure géométrique fermée par des segments de droite et d'un polygone. يعني كل رسمة عنا إياها مسكرة مؤلفة من سيجمون أو دروات يكونوا مسكرين على بعض بهيدا الشكل أو بهيدا الشكل أو بهيدا الشكل أو بهيدا الشكل بنسميها بوليغون. بار إكزامبل عنا أول فورم أو أول فيجور عنا 1 2 3 سيجمون فيرمي. هذا البوليغون ام عنده 3 كوتي، كل بوليغون عنده 3 كوتي بنسميه تريانجل. تاني فيجور عنا 1 2 3 4 سيجمون فيرمي هول باللون بالكولار نوار اللي بيكون عنده 4 كوتي بنسميه كوادريلاتور. هون عندي بالكولار نوار 1 2 3 4 5 كوتي أو 5 سيجمون فيرمي بنسمي البوليغون اللي عنده 5 كوتي بونتاغون. هلا آخر واحد آخر فيجور عنا 1 2 3 4 5 6 segments forment une figure fermée. Cette figure s'appelle hexagone. يعني اللي عنده 3 كوتي يعني 3 segments اسمه triangle، اللي عنده 4 كوتي quadrilateur، اللي عنده 5 كوتي pentagon، واللي عنده 6 كوتي اسمه hexagone. diagonal خلينا نحكي شوي عن diagonal. Un segment reliant deux sommets non consécutifs d'un polygone est une diagonale. Les traits en rouge sont des diagonales. هون عندنا هون segment en rouge. sommets هن البوان d'intersection de deux segments consécutifs. يعني هيدا السيجمون مع هيدا السيجمون التقوا بهاي البوان، هاي البوان بنسميها سومي. هيدا السيجمون وهيدا السيجمون التقوا بهاي البوان لهون هاي بنسميها سومي، وهيدا السيجمون وهيدا السيجمون التقوا بهاي البوان بنسميها سومي. هون مثلا بالتريانجل كل السومي هن عبارة عن سومي كونسيكتيف. يعني إذا جيت هيدا وهيدا هن كونسيكتيف ورا بعض، هاي السومي وهاي السومي كمان كونسيكتيف، هاي السومي وهاي السومي هن كونسيكتيف. عشان هيك التريانجل ما بيكون في عنده دياغونال. أما إذا رحنا لعند الكوادريلاتور عنده سومي 1 2 3 4، عنده 4 سومي. هاي السومي وهاي السومي هن دو سومي كونسيكتيف ورا بعض، هاي دغري بتجي وراها هاي دغري وراها هاي. بينما هاي السومي وهاي السومي هن اوبوزي منو كونسيكوتيف. اذا جينا وصلناهم بسيجمون هيدا السيجمون بنسميه دياغونال. دو ميم هاي السومي والسومي اللي هون هن سومي اوبوزي، هاي وهاي فينا نوصلهم بدياغونال. بنيجي لهون كمان عندي هول 5 سومي، عندي هاي السومي وهاي السومي كونسيكوتيف، اذا وصلناهم بيعطيني سيجمون يعني ما بيمشي الحال منو دياغونال. بنيجي هاي السومي وهاي السومي كمان كونسيكتيف، بينما إذا أخذنا هاي وهاي هن أوبوزي بنوصلهم ببعض بيعطيني دياغونال. كمان هاي السومي وهاي السومي بنوصلهم ببعض بنعطيهم بيعطينا دياغونال. يعني أي اثنين سومي منن كونسيكتيف ما ضروري بس يكونوا أوبوزي، منن كونسيكتيف بس اعمل ريدي بس أوصلهم بيعطيني دياغونال. نفس الشي بحالة الإكزاغون. بيريمتر. La somme des mesures des longueurs des côtés d'un polygone s'appelle le périmètre du polygone. شو معنات périmètre؟ كل polygone عنده كوتي اللي هن عبارة عن السيجمو. كل سيجمو من هذا الكوتي أو كل كوتي من هذا الكوتي عنده longueur. إذا جينا جمعنا اللونجور لها مثلا بحالة التريونج، اللونجور لهذا الكوتي زائد اللونجور لهذا الكوتي زائد اللونجور لهذا الكوتي بيعطيني البيريمتر. يعني هو جمع طول الكوتي طول الفيجور او طول البوليغون بيعطيني البيريمتر. مثلا 1 2 3 4. اذا جمعنا اللونجور اللي هو 4 كوتي بيعطيني البيريمتر. دو ميم بور لو بنتاغون اي بور لو ليكزاغون بور ليكزاغون. هذا بالنسبه للدياغونال والبيريمتر. طيب
كونستركسيون ما رح نحكي كتير عن كونستركسيون، بس رح نحكي عن البيريمتر لكل فورم عنا اياه. اذا تريونجل مثلا، هيدا تريونجل عنده كوتي 3 كوتي 4 وكوتي 6، اذا ما نجي نحسب له البيريمتر، وعنده 3 سومي سي او اي ال، وعنده 3 كوتي سي او او ال ال سي، اذا بدنا نحسب له البيريمتر هو عباره عن السوم تاع اللونجير للكوتي، يعني سي ال اول كوتي سي ال بلس ال او بلس او سي. بلشنا من حرف سي وصلنا لعند الحرف سي، اللاتر سي. بنعوض كل لونجير بقيمته، يعني محل السي ال بحط اللونجير اللي لها هي 6 بلس محل ال او بنحط 4 بلس محل الاو سي بنحط 3، وبنعمل لهم اديسيون بيطلع عند البيريمتر 13 سنتيمتر. طبعا البيريمتر بده يكون بنفس اليونيتي تاعت اللونجير. هاي بالنسبه لل البيريمتر للتريونجل. دو ميم البيريمتر مثلا للكوادريلاتور. هلا ما نحكي عن، او قبل ما نحكي عن البيريمتر لهذا الكوادريلاتور، ما نحكي عن التيب تاعول الكوادريلاتور. اول تيب رح نبلش فيه هو الكوادريلاتور بارتيكولير. اول تيب رح نحكي عنه هو الباراليلوجرام. كيف بنعرف انه كوادريلاتور هو باراليلوجرام؟ اول شيء، اول كونديسيون انه بده يكون عنده 4 كوتي مثل بالكوادريلاتور لحتى نقول عنه كوادريلاتور. عنده 1 2 3 4 كوتي. هذا اول كونديسيون تحقق. طيب شو بعد بده يكون في عنده؟ كوتي اوبوزي، يعني الكوتي اللي بوجه بعض، الاو ال اوبوزي على البي اي، وال اي اوبوزي على الاو بي. لازم يكونوا دو ميم لونغير، يعني الاو ال بدها تكون قد البي اي. اذا الاو ال مثلا بار اكزومبل 6 سنتيمتر، البي اي لازم يكون 6 سنتيمتر. اذا الاو ال 5 سنتيمتر، البي اي بدها تكون 5 سنتيمتر. دو ميم اي ال بدها تكون قد الاو بي، يعني هو اثنين كوتي اوبوزي بوجه بعض، هو اوبوزي وهو الاوبوزي. اذا هاي 2 سنتيمتر هاي بدها تكون 2، اذا هاي 3 هاي بدها تكون 3. ايه اون بلو، مش بس بدنا نكونوا ايجو، بدنا نكونوا الكوتي اوبوزي باراليل. يعني الاو ال بتكون باراليل على البي اي، يعني اذا طولناها هاي من هون وهي طولناها من هون عملناهم دروات نسير رونكونتر جامي، يعني هن باراليل. دو ميم او بي وال اي بيكونوا باراليل. اذا جيت طولتهم جبت راجل كريون طولتهم نسير رونكونتر جامي، يعني هن باراليل. هي بالنسبة للباراليلوجرام. أما كيف بنحسب له البيريمتر للباراليلوجرام؟ الباراليلوجرام عنده 4 كوتي دو ميم مثل التريونجل. بدنا نيجي نجمع، نعمل اديسيون للكوتي تاعول الباراليلوجرام، اللونجر اللي لهم. يعني او ال بلس ال اي بلس اي بي بلس بي او. بلشت من الاو وانتهت عند الاو، هيها بي او بلس او ال بلس ال اي بلس اي بي. هون بلشنا من البي وانتهينا بالاي بي. بس هون ما ننتبه لشغله، انه عندنا شيء مميز بالباراليلوجرام، انه عنده 2 كوتي ايجو وهون 2 كوتي ايجو. يعني بدل ما احط الكوتي الوحده مثلا بي او قد الاي ال قد ال اي، بدل البي او والال اي بحط وحده منهم وبضربها ب 2 فوا 2، والاو ال قد الاي بي، الاو ال قد الاي بي. بدل ما احطهم اثنيناتهم بحطهم مره، بحط وحده منهم وبضرب ب 2. فهون بصير عم بجمع بي او، بجمع بي او يعني وحده اللونجر طويله، القصيره عفوا لارجور، بي او وحده من القصيره، و او ال وحده من الطويله، او ال او بي اي وحده من الطويله، بجمعهم وبضرب الريزلتا ب 2. هذا اول راجل للبريمتر تاعت الباراليلوجرام. هذا بالنسبه للباراليلوجرام. طيب اذا بدنا نحكي مثلا عن الريكتانجل كمان هو عبارة عن كوادريلاتور. هيدا الكوادريلاتور بشو بيتميز الريكتانجل انه هو بنفسه هو باراليلوجرام، وبنفس الوقت بكون في عنده انجل دروا. اذا شفنا هون الباراليلوجرام ما كان في عنده انجل دروا، ما كانوا الانجل له انجل دروا. يعني هيدا الباراليلوجرام اجي اعمل له انجل دروا، جلسها بهيدا الشكل بصير اسمه ريكتانجل. يعني بده يكون في عنده كوتي اوبوزي باراليل، كوتي اوبوزي ايجو، يعني كوتي اوبوزي باراليل اي ايجو، يعني اللي بوجه بعض قد بعض. اون بلو عنده 4 انجل دروا، عنده بكون 4 انجل دروا.
هون بكون في عندي ال AI قد ال MN وباراليل دو كوتي اوبوزي اي باراليل، ال AM قد ال EN اي باراليل يعني ايجو اي باراليل، وعنده 4 انجل دروا، يعني عند السومي M في انجل دروا، عند السومي A، عند السومي E، وعند السومي N. طريقة كيف بنحسب له البريمتر نفس الطريقة تاعت الباراليلوجرام. يعني أنا يا بيجي بجمع الكاتر كوتي اللونجر للكاتر كوتي، يا شو بيجي بعمل بما إنه عنده 2 كوتي أو كوتي إيجو أوبوزي 2 à 2، شو بيجي بعمل بضرب بدو، بجمع لونجر مع لارجور، وحدة من الأ يا أ إي أو أم أن، بجمعها وحدة من الأ أم أو الإي أن. اوكي هيا مثلا هون عامل هو ام ان بلس ا ام وضاربها كلها بدو. بس نعمل هيك بيطلع عندي البريمتر. اليوم رح نكتفي بالباراليلوجرام وبالريكتانجل، وبالمرة التانية رح ناخد اللوزونج الكري والترابيز.